لازم ينزلوا على مجلة، واجانا بالوقت المناسب وبالصدفه طلع جنبنا بالمنتجع بالفيلا الثانية. ثالث شغله انه الصور رح ينزلوا اليوم بالليل، ف جاهزة؟ كثير جاهزة وكثير مبسوطة. مكان okay رايحين على العرس 10 دقايق، بعدين شوي شوي هيك عم نطلع لانه انا متاكدة حتكون احلى عروس. so خليني احكي لكم شوي عن ال make. Queen Crown طبعا كل فساتيننا من عنده. ثاني شيء عندنا ال make up، شوفوا لي ال make up قد ايه روعه، وهيك مسوي make up اسراء، ال make up artist الروعة، الفنانة اللي ولا مرة، لانه قد ما حكيت على الشعر ما راح يعني اوفي اللي عم بحكيه. روعه ما شاء الله، فنانة فنانة. شوفوا لي قد ايه حلوة. اذا عم تقولوا وصلنا، اوه شوفوا ال red carpet، بس عم باخذ افكار لعرسي. في هون نارين ورامي NR. Wow oh my god. So لحقنا والعريس هلا داخل. يلا لحقنا، جهزنا الوضع، مراوح. Wow. So خلصنا دخلة العروس و لحد العروس. So هلا رحنا على ال location هيك سمعت. يا جماعة اقسم بالله هذا الزلمة بعالم موازي. So لما يكون عندكم Snow Brother refreshing طبعا نزلت مكان قمرين. هلا تخيل. Okay so نحن داخلين. بس ما يشيلوا العروس هيك كمان. Okay يلا العرسان اللي بعدهم ما شاء الله. يعني اجوا مكان استراتيجي. Okay guys.